مبروك. حياة قلبي مبروك. مبروك مبروك يا حياة قلبي مبروك، الفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا. حلوة دنيتنا. مبروك. ميرسي يا عمري. مبروك هالفرحة فرحتنا. شدوا التعليقات. حلوة دنيتنا. مبروك مبروك. يلا شربل سوي هيك. يلا قمر قصو قمر. حياتك تتهنى، يا سلام شو بنتمنى في حياتك تتهنى يا شربل، الفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، شو حلوة عروستنا، مبروك مبروك هالفرحة فرحتنا والفرحة جمعتنا، شو حلوة عروستنا، مبروك مبروك. ايه يا سلام. مبروك شربل، مبروك روبي، عندكم تحضير خرج لي في ال live. حبيبي حبيبي، ميرسي لصوتك انت، ميرسي كثير لك حبيبي. تحضير عند مين؟ عندك انت ومرتضى. عندي انا؟ ايه انت ومرتضى، والله عندك تحضير. هي كمان؟ لا انا ما عندي تحضير والله. لما بعثت لك جاك التحضير فانا فخفت نزلت. انا عندي شيء مكتوب تحت كمان. حميد. لا لا انا عندي شيء مكتوب ارقام والله. يا اخي مش نكذب عليك روبي. ايه بس انا عندي مو باين انه عندي تحذير. انا لما جيت ابعث لك للجوله ايه لانه مرتضى، لانه مرتضى معنا هو عنده تحذير. يا الله اهرب على فين؟ اهرب على فين؟ ليش هاي عود؟ ليش اذا يكتبون ارقام يجيني تحذير؟